Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien et j'espère que vous êtes en forme. Salam alaikum. Donc, faire de la vidéo, on va faire le dernier exercice concernant le chapitre de la modélisation, c'est-à-dire la formulation d'un programme libre. Donc, les vidéos précédentes, on a fait deux exercices de maximisation. Aujourd'hui, on va faire un exercice de minimisation. Donc, نذكروا les étapes ديال la modélisation. Donc, l'étape الأولى c'est les variables de décision. L'étape الثانية قلنا هي les contraintes économiques. l'étape الثالثة هي la fonction objectif. وآخر étape هي اللي كنكتبو فيها le programme mathématique associé. دونك قبل ما نبداو نجاوبو على ليكزارسيس خاصنا نشرحو كيفاش نتعاملوا مع ليكزارسيس، يعني كيفاش نتعاملوا مع ليكزارسيس ديال الموديليزاسيون. دونك ليكزارسيس ولا لو تيكست اللي كيكون عندنا في ليكزارسيس ديال الموديليزاسيون فهو كينقسم لينا لدي زانفورماسيون، تيكونوا عندنا واحد المعلومات، واحد لي زانفورماسيون اللي يعني غير تيخبرونا، سوا تيقولوا لي يعني كينفعونا باش نصايبوا لا فونكسيون اوبجيكتيف، سوا تينفعونا باش نصايبوا ليكواسيون ماتيماتيك ديال لا كونترانت، سوا تينفعونا باش نعرفوا يعني لي فاريابل دو ديسيزيون ديالنا و لو بروغرام واش عندنا مينيميزاسيون ولا ماكسيميزاسيون. كاينين دوطخ زانفورماسيون اللي تيعطوك نيشان لي كونترانت، وهما دوك لي زانفورماسيون اللي تيكونوا عباره على دي زوبليغاسيون، يعني كيكونوا عباره على دي زوبليغاسيون، يعني تيفرضوا عليك واحد الحاجه، يعني تيقولوا لك مثلا شنو هي لا ديسپونيبيليتي كما شفنا في لي زيكزارسيس اللي فاتوا، يعني لا ديسپونيبيليتي ديال شي حاجه اللي كتستعملها يعني كتكون محدوده، مثلا كتكون ليميتي، اولا تيفرضوا عليك يعني لو نومبر يعني ديال البرودكسيون اللي غدير، شحال ديال البرودكسيون اللي خاصك ما تفوتهاش، ولا شنو هي اقل حاجه خاصك تبرودويها. يعني ديما تيكون عندنا واحد الحاجه اللي اون دوا فير، يعني خاصنا نديروها، واحد الحاجه اللي كتكون اوبليجي باش دير. هادوك هما لي كونطرانت ديالنا. دونك نبداو بليطاب الاولى ونحددو لي فاريابل دو ديسيزيون. دونك باش تحدد لي فاريابل دو ديسيزيون دائما تمشي لا كيسيون، كتمشي لهاديك لانفورماسيون اللي فيها لا كيسيون، ولا كتقلب على شنو المطلوب منك، يعني شنو الحاجه اللي كيقولوا لك قلب عليها، يعني كيسكون شيرش. دونك الا مشينا هنا لا كيسيون غتلقى quel est le nombre de jours de production dans la mine A et dans la mine B. دونك ديريكتومون كتمشي تحط اكس و ايغريك ديالك وتسميهم، يعني قالك كيلي لو نومبر دو جور دو برودكسيون دون لا مين ا. دونك هذا نقدروا نسموه هو الفاريابل دو ديسيزيون اكس، يعني كيلي لو نومبر دو جور دو برودكسيون دون لا مين ا، يعني الحاجه اللي قالك لقاها لينا، الحاجه اللي تيقلبوا عليها هي لو نومبر دو جور دو برودكسيون دون لا مين ا. دونك هذا هو لو فاريابل دو ديسيزيون الاول ديالك. دونك تمشي ديريكت تكتب لو نومبر de jours, le nombre de jours de production dans la mine A. Dans la mine A. Et dans la mine P. Donc, le variable décision Y ديالنا هو le nombre de jours de production dans la mine P. Donc, هو le nombre de jours de production dans la mine B. وبهذا كنكونوا حددنا les variables de décision ديالنا. و toujours هاد les variables de décision sont positives كما قلنا. donc x toujours supérieur ou égal à 0, y حتى هي supérieur ou égal à 0. و إلا كملنا هاد لا phrase قالك dans la mine A et dans la mine B qui minimise le coût de production dans la compagnie. donc من هنا غتعرف ان عندك واحد programme ديال مينيميزاسيون. donc قالك dans la mine A et la mine B qui minimise, donc عندك programme de minimisation. كما قلنا بهاد لانفورماسيون اللي هي عباره على كيسيون قدرنا نخرجوا منها لي فاريابل دو ديسيزيون ديالنا، وقدرنا نعرفوا منها ان لو بروغرام ديالنا غيكون هو بروغرام دو مينيميزاسيون. après avoir déterminé les variables de décision
on va déterminer les contraintes économiques. Donc les contraintes économiques باش نلقاوهم كما قلنا خاصنا نقلبوا على دوك لي زانفورماسيون اللي كيكونوا عباره على دي زوبليغاسيون، يعني دوك الحوايج اللي فرضوهم علينا، يعني اللي فرضوا علينا اننا نحترموه، يعني اوني اوبليجي دو فيغ واحد الحوايج باش نديروا لا برودكسيون ديالنا. دونك غنمشيو نقراو لو تيكست ديالنا وغنقلبوا على هاد لي زانفورماسيون. قالك ان كومباني بوسيد دو مين دو شاربون ا اي بي، هادي غير انفورماسيون عاديه ما فيها حتى شي اوبليغاسيون، غير قالوا لك ان هاد لا كومباني عندها دو مين دو شاربون ا اي بي. قال لك لا مين ا برودوي كوتيديانمون ان طون دو شاربون دو كاليتي سوبيريور. هادي حتى هي غير انفورماسيون وغادي تعاوننا باش نصايبوا ليكواسيون ديال لا كونترانت. دونك قال لك لا مين ا كتبرودوي لينا يعني باغ جور واحد لو طون ديال شاربون دو كاليتي سوبيريور، يعني غير قالوا لينا شحال كتبرودوي، ما فرضوا علينا والو هنايا. قال لك ان طون دو كاليتي موين اي سي طون دو كاليتي انفيريور، alors que la mine P produit par jour. alors que قال لك la mine P كتبرودوي في النهار 2 4 et 3 طون دو chacun des 3 qualités. يعني في la mine P كتصايب لينا 2 طون من الكاليتي سوبيريور، 4 طون من الكاليتي موين، و 3 طون من الكاليتي انفيريور في نهار واحد، يعني شاك جور. هنا شيني قال لك لا كومباني دوا برودوير او موان 90 طون ديال شاربون دو كاليتي سوبيريور. فاش كتقرا هاد لا فراز هادي قالك لا كومباني دوا برودوير، دونك من هاد لانفورماسيون اللي عطاونا هي اوبليغاسيون، حيت خاصنا نبرودوير او موان 90، يعني خاصك، يعني فرضوا عليك هنا دوا برودوير. دونك فاش كتلقى واحد الحاجه اللي فارضينها لك، فهاديك الحاجه فهي كتمثل لينا كونترانت، دونك نقدروا هنايا نقولوا ان لو شاربون دو كاليتي سوبيريور فهو كونترانت. دونك غنجيو للكونترانت ايكونوميك الاولى غنسموها هي لو شاربون دو كاليتي سوبيريور، وكتجي هنا وكتشرح يعني هاد لو شاربون دو كاليتي سوبيريور علاش هو كونترانت. باسكو لا كومباني دوا برودوير او موان 90 طون. دونك لا كومباني doit produire au moins يعني على الأقل 90 طن. دونك هذه هي لا كونترانت ديالك. دونك دابا شكون شرحتي الكونترانت ديالك هي لا شاربون دو كاليتي سوبير. كما قلنا من بعد ما كتحط الكونترانت خاصك تمشي تصايب ليكواسيون. دونك كاين واحد لي زانفورماسيون اللي كيعاونوك باش تصاوب هاد ليكواسيون ولا لينيكواسيون ديال هاد الكونترانت ايكونوميك، ديال هاد الكونترانت ديال شاربون دو كاليتي سوبير. دونك غنرجعو هنايا نقراو، غتلقى لا مين ا برودوي quotidiennement un ton de charbon de qualité supérieure. donc quotidiennement يعني par jour، يعني لا مين ا دونك يعني هاد لا مين ا هادي في ان جور، يعني غير ان جور كتصايب لينا ان طون. هادي لا مين ا ان جور كتصايب لينا ان طون، ان جور كتصايب لينا ان طون. دونك الا بغينا حنا نعرفوا شحال من طون غادي تصايب لينا في المجمل، خاصنا نعرفوا شحال لي نومبر ديال لي جور. دونك هنا غتضرب اكس في هاد العدد ديال لي طون، غتضرب اكس في العدد ديال لي طون غيعطيك شحال من طون في الاجمال. حيتاش بحال مثلا هنا الا كان عندك 4 ايام راه غتصايب 4 طون، كان عندك 5 ايام غتصايب 5 طون، كان عندك 6 ايام غتصايب 6 طون، 10 ايام غتصايب 10 طون. دونك اكس شحال غتصايب من طون؟ غتصايب اكس طون. دونك هنايا غتحط اكس في واحد هي اكس زائد، حيتاش اكس هو لو نومبر دو جور دو برودوي دو برودكسيون دون لا مين ا. دونك ها لا مين ا سالينا معاه. دابا غندوزو لا مين بي، غنمشيو لا مين بي نشوفو الكاليتي سوبيريور يعني شحال كتصايب لينا في النهار. دونك ان جور في الكاليتي سوبيريور غنمشيو نقراو. قالك لا مين ا برودوي كوتيديانمون ان طون دو شاربون دو كاليتي سوبيريور. حنا دابا في لا مين بي، دونك غنمشيو لا مين بي الوغ كو لا مين بي برودوي بار جور 2 طون ديال كاليتي سوبيريور. دونك هاد 2 طون ديال كاليتي سوبيريور، دونك ان جور كتعطيك 2 طون. ولا مين بي سميناها
يعني في لامين بي لو نومبر دو جور ديال برودكسيون في لامين بي هو إيكغيك. دونك نتا عندك ان جور كتصايب 2 طون، الا صايبتي مثلا 2 جور شحال غتصايب من طون؟ غتصايب 4. الا صايبتي 5 جور غتصايب 10 طون، يعني 5 جور غتصايب فيها 10 طون. 7 جور غتصايب فيها 14 طون، يعني 14 طون. دونك حنا ما عرفناش شحال من جور غادي نديرو. دونك شحال من جور هذاك هو الفاريابل ديالنا، يعني هو إيكغيك. دونك غنشدو ديك إيكغيك غنضربوها في 2 طون باش نعرفو شحال من طون في الإجمالي ديالنا. دونك هي 2 طون في إيكغيك هي زائد 2 إيكغيك. هادشي كامل خاصو يكون أكبر، يعني أو موان 90، يعني أكبر من أو يساوي 90 طن. هادي هي لا كونترانت الأولى ديال لو شاربون دو كاليتي سيبيريور. دابا سالينا مع لو شاربون دو كاليتي سيبيريور غندوزو. قالك عاوتاني لا كومباني دو برودوير أو موان 90 طن دو شاربون دو كاليتي سيبيريور. هادي سالينا مع هاد لا كونترانت 120 طن دو كاليتي موين. دونك لا كومباني دوا برودوير 120 طن دو كاليتي موين. دونك هادي حتى هي كونترانت. دونك شحال شاربون دو كاليتي موين حتى هو كونترانت. دونك غنمشيو نكتبو شاربون دو كاليتي موين ونشرحو علاش هادي كونترانت. باسكو لا كومباني doit produire au moins شحال عطاونا في لا الكاليتي موين شحال عطاونا. دونك doit produire 120 طن دو كاليتي موين. دونك 120 طن. 120 طن. دابا فاش تصايبنا الكونترانت ديالنا، يعني كتبنا الكونترانت ديالنا شنو هي، دابا شنو خاصنا ندير؟ خاصنا نمشيو نكتبو ليكواسيون. دونك ديما ليكواسيون غنمشيو نشوفو يعني نمشيو نقلبو على ديك لافراز اللي كتشرح لينا هاد الكونترانت ديال الشاربون دو كاليتي موين. يعني كتشرح لينا كيفاش شحال ديال الشاربون دو كاليتي موين كنصنعو. يعني في لامين قالك لامين برودوي كوتيديانمون ان طون دو شاربون دو كاليتي سيبيريور. هادي دوزناه كاليتي سيبيريور، دوزناه في الكونترانت ديال كاليتي سيبيريور اي ان طون دو كاليتي موين. دونك حتى هي في لامين ان جور تعطيك ان طون. دونك غتكونوا هنا فهمتوا يعني البلان كيفاش. يعني نهار واحد كيعطيك طون، دونك يومين غتعطيك 2 طون. دونك اكس ديال الايام راه غتعطيك اكس طون، يعني اكس زائد لامين بي نمشيو نقراو عاوتاني في لامين بي. راه يقولك الوغ كو لامين بي برودوي باغ جور 2، يعني 2 ديال كاليتي سيبيريور اللي دوزناها و 4 ديال كاليتي موين. دونك كتعطيك 4. دونك ان جور في لامين بي كتعطيك 4 طون، يعني نهار واحد الا خدمتي في لامين بي كتصنع فيه 4 طون. انت ما عندكش غير نهار واحد، انت عندك ايكغيك لو نومبر ديال لي جور كامل، يعني ايكغيك. يعني الا دوزتي ديك ايكغيك كامله راه غتعطيك يعني 4 ايكغيك ديال لي طون. دونك هي 4 ايكغيك. غير هنا تنضربو هادي في ايكغيك، هنا تنضربو هادي في اكس. دونك عندك نهار كيعطيك 4 طون، يومين كتعطيك 8 طون، 5 ايام كتعطيك 5 في 4 طون يعني 20 طون. إيكغيك كتعطيك 4 إيكغيك طون. هي 4 إيكغيك. هادشي كامل خاصو يكون أو موان 120، يعني سيبيريور إيكالا 120، يعني على الأقل 120. هي هادي على الأقل 120. هذا بالنسبة شاربون دو كاليتي موين. دابا باقي لينا شاربون دو كاليتي انفيريور. دونك باقي لينا شاربون دو كاليتي انفيريور. شاربون دو كاليتي انفيريور غنمشيو ثاني نقراو، يعني غنمشيو نقراو لو تيكست. دونك في لو تيكست عندنا لا كومباني دوا برودوير au moins 180 طون دو كاليتي انفيريور. دونك شاربون دو كاليتي انفيريور حتى هو كونترانت. دونك علاش كونترانت خاصك تشرح؟ باسكو لا كومباني هي ما غتجيبها غير من لا كومباني دوا برودوير au moins 180 طون دو كاليتي انفيريور. لا كومباني doit produire au moins 180 طن. دونك هادي هي لا كونترانت ديالنا. يعني بعد ما كتكتب الكونترانت وكتشرحها
كتجي هنايا تصايب ليكواسيون. دونك ليكواسيون ديما كتلقى ليكواسيون كتلقاها شارحينها لك فواحد لي فراز كيما هنايا هنا. دونك قالك لامين ا، دونك ديما عندنا لامين ا هي الاولى، وعاد فاش لامين بي. لامين ا قالك برودوي كوتيديانمون يعني باغ جور، دونك ان جور في لامين ا، ان جور كتعطيك ان طون دو كاليتي. هنا موين، حنا دابا ماشي في الموين، حنا في الانفيريور. دونك 6 طون دو كاليتي انفيريور. دونك ان جور كتعطيك 6 طون، ان جور كتعطيك 6 طون، يعني نهار واحد كتصنع فيه 6 طون ديال كاليتي انفيريور. يومين غتصايب فيه 12 طون، 3 ايام غتصايب فيه 3 في 6 طون، 4 ايام غتصايب فيه 4 في 6 طون، اكس غتصايب فيها اكس في 6 طون هي 6 اكس، زائد دوز دابا البي اللي هي ايكغيك. دونك ان جور في بي في لامين بي شحال كتعطيك من طون، غتمشي تقلب عليها في لو تيكست. الوغ كو بور لامين بي كلشي عندك في لو تيكست برودوي باغ جور هي 3، هي الاخرى هي الانفيريور 3 طون ديال الكاليتي انفيريور. دونك ان جور كتعطيك 3 طون. دابا دو جور الا سولتك دو جور في لامين بي شحال غتصنع لك من طون ديال الكاليتي انفيريور، غتشد جوج وغضربها في 3 يعني غتصايب لك 6 طون. 4 جور شحال غتعطيك من طون، غدير 4 في 3 هي 12 طون. دابا إيكغيك جور حيت داك لو نومبر دو جور حنا ما عرفناش، هو فاريابل، هو لو فاريابل دو ديسيزيون. دونك إيكغيك جور شحال غتعطيك من طون، غتشد إيكغيك وتضربها في 3 هي 3 إيكغيك طون. هي 3 إيكغيك طون. هادشي كامل خاصو يكون سيبيريور أو تيغال 180. هاهي باسكو او موان 180، دونك 180 طون غتكون هادي هي لا كونطرانت الثالثة ديالنا. هنايا عندنا هادي هي لا كونطرانت الثانية. دونك بهذا كنكونو سالينا لي كونطرانت، حيت الا قرينا مبقاش حتى كونطرانت. دونك هادو هما لي كونطرانت لي عندنا. هادي هي ليطاب الثانية لي كونطرانت ايكونومي. من بعد ما تنساليو ليطاب الثانية فهنا تندوزو ليطاب الثالثة. دونك ايطاب 3 اللي قلنا هي لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك ايطاب 3 فونكسيون اوبجيكتيف، خاصنا نحددو لا فونكسيون اوبجيكتيف. دونك باش تحدد لا فونكسيون اوبجيكتيف في لي فيديو اللي فاتو كان عندنا بروغرام دو ماكسيميزاسيون، كنا كنمشيو نقلبوا على البروفي. دابا عندنا بروغرام دو مينيميزاسيون، علاش غنمشيو نقلبوا على لو كود برودكسيون. دونك هانت قالك ساشون كو لو كود برودكسيون هاهي كتبان لك لو كود برودكسيون جورنالي يعني ديال نهار واحد، اي لو ميم دون شاك مين يعني هو نفسه في شاك مين يعني في او في بي. وشحال هو 1000 درهم، هو 1000 درهم. دونك ان جور شحال لو كود اللي كدير فيه بالنسبه ل ان جور هو 1000 درهم. الوغ كو بالنسبه لبي ان جور حتى هي 1000 درهم. دونك نهار واحد كيتقام لك ب1000 درهم في لامين ا، ونهار واحد كيتقام لك ب1000 درهم في لامين بي. دابا حنا هذا غير نهار واحد، انت عندك بزاف ديال النهارات. بحال مثلا درت نعطيو غير اكزومبل، الا خدمتي يومين شحال لو كود برودكسيون ديالك غيكون؟ هو جوج في 1000 هي 2000. خدمتي 3 ايام شحال غيكون لو كود برودكسيون ديالك؟ هو 3 في 1000 هو 3000 درهم. دابا الا خدمتي اكس يعني بزاف ديال النهارات ما عرفناش شحال فاريابل اكس، شحال غيكون لو كود برودكسيون ديالك؟ غيكون هو اكس في هاد 1000 يعني 1000 اكس زائد. دابا ندوزو لبي يعني ندوزو لايكغيك. دابا نهار واحد كيعطيك ثاني 1000 يعني بحالها. يومين كتعطيك 2000 درهم، 3 ايام كتعطيك 3000 درهم، 4 ايام كتعطيك 4000 درهم. ايكغيك يعني بزاف ديال النهارات في لامين بي شحال غيعطيك من درهم؟ غيعطيك ايكغيك في 1000 هي 1000 ايكغيك درهم، 1000 ايكغيك. ولا فونكسيون اوبجيكتيف كنسموها قلنا هي زد. دونك هادي هي لا فونكسيون اوبجيكتيف ديالنا. كنظن بلي قضيه ساهله كيفاش كنحددو الفونكسيون اوبجيكتيف. كنمشيو غير لو كود برودكسيون حيت عندنا بروغرام عندنا بروغرام دو مينيميزاسيون. دونك نمشيو لو كود برودكسيون. الا كان عندنا بروغرام دو ماكسيميزاسيون كنمشيو نقلبو على البروفيل اللي عاطينا.
ودابا ليطاب الاخر والرابع فهي واحد ليطاب لي ساهله لي غير كنجمعوا في هذاك الشيء كامل. دونك ليطاب 4 بروغرام ماتيماتيك اسوسي. دونك اش كنديرو في البروغرام؟ ديما تنكتبو هنا اول حاجه خاصنا نكتبو واش ماكسيميزاسيون ولا مينيميزاسيون. منين جبنا هاد المين اللي كتبنا هنايا كاينه في ليكزيرسيس، ها هي مينيميزاسيون مينيميزي. دونك عندنا مين وهنا اش كنكتبو لا فونكسيون اوبجيكتيف، ها هي حددناها زد كتساوي الف اكس زائد الف ايكغيك سو كونترانش. وهنا تكتب لي كونترانت ديالك، ها هما لي كونترانت بثلاثه، الاولى هاد الثانيه هاد الثالثه. دونك اكس بليس 2 ايكغيك سي بيريود ايكالا 90، وعندنا ثاني اكس بليس 4 ايكغيك كبر من او يساوي 120، وعندنا 6 اكس بليس 3 ايكغيك سي بيريود ايكالا 180. وما تنساوش لي كونديسيون اللي كيتسماو لي كونديسيون دو سين ولا لي كونترانت دو سين لي اكس و ايكغيك تيكونوا ديما بوزيتيف. وبهذا تنكونوا سالينا ليكزيرسيس ديالنا. دابا اش كنعنيو دابا بهاد البروغرام اللي صاوبنا؟ شنو كنعنيو به؟ هاد زيد هادي لا فونكسيون دو لا فونكسيون اوبجيكتيف اش كنعنيو به؟ كنعنيو هذاك لو نومبر، دوك هاد اكس و ايكغيك وديك لا ميور كومبينيزون، يعني دوك لي نومبر دو جور اللي غيخلونا مينيميزيو لو كو ديالنا. داك زد هي لو كو مينيموم، يعني الكو دو برودكسيون مينيموم اللي كنقلبوا عليه. شحال من نهار غنديرو في اكس و ايكغيك باش نمينيميزيو هاد لو كو دو برودكسيون، باش نعرفو ديك لي ميور كومبينيزون ديال اكس و ايكغيك، يعني ديك الايام اللي غنديرو في اكس و ايكغيك وتسمح لينا باش نمينيميزيو هاد زد. خاصنا نحلو هاد لو بروغرام هذا، خاصنا نديرو لا ريزوليسيون ديال هاد البروغرام. وباش نديرو لا ريزوليسيون ديال هاد البروغرام قلنا كاينين دو ميثود، لا ميثود غرافيك ولا ميثود سامبلكس. دونك دي فيديو اللي جايين غادي نديرو فيهم كومون ريزولف هاد لو بروغرام هاد لو بروبليم هذا باغ لا ميثود غرافيك، باش نلقاو اكس و ايكغيك ديالنا وبالتالي نلقاو زد مينيموم. يعني في هاد المينيميزاسيون ولا كانت عندنا ماكسيميزاسيون كنلقاو يعني لو بروفيل ماكسيمال.